انا وانا خارجه من الطواليت ونلقى واحد السيدة كانت كتحاول تدخل ولكن ما فاهماش، تدير هكا الحديدة وهي تقول لها واحد المراة راه خاصك تخلصي باش تدخلي. صافي سمعتها ولكن عرفت انا ما عندهاش، انا دزت صافي انا غادا راجعه عند لبنى ونوقف، قلت انا عندي اورو علاش ما مشيت ما دويتش معاها، مشيت حطيت اورو ومشيت. سمعت thank you من بعيد، ولكن قبل ما نحط ديك اورو قلت يا ربي يا ربي عاونا انا ولبنى، يا ربي بغيت غير نوصل لبلادي على خير. صافي عييت وشد الجرجيره والتكرفيصه. غير حطيت ديك اورو كندور وجهي كنسمع وبامو بامو واشي تصويره، انا تنقول واه مغربي مزيان. قلت له ça va خويا بخير؟ قال لي الحمد لله. قال لي نتصوروا، تصورنا. قلت له قول لي واش انت عايش في طاليان؟ قال لي اه. قلت ليه وشنو هادشي ديال هاد التخربيق ديال الترانات وداك الشيء، ولا كاين شي امل يتحل المشكل؟ قال لي لا والو. قال لي انت فين غادا؟ قلت ليه ميلان. قال لي دابا نديك. قلت ليه كيفاش دابا نديك؟ قلت ليه ما فهمتش. قال لي اقسم بالله انا غادي دابا لميلان. قال لي مرتي حامله راهي كتسناني لهيه، وانا قلت لها غير تسناني ندخل الطواليت ونمشي بحالي. بقيت كنبكي بعدا. ضروري. بكي انا ديما انا في هادشي such a Pisces. بقيت كنبكي كنقول ما يمكنش ربي معاه عرفتي. وانا صيفط لبنى message قلت لها لبنى راني دبرت واحد السيد غيدينا، كتبت لي بحال هكا نساي. قلت لي واش مسطيهم ما كنعرفوهمش غيذبحونا غيديروا لنا شي حاجة. قلت لها ما تخافيش راه معاه مرته حامله. قالت لي لا راه كينصبوا على الناس. قلت لها صافي شوفي، قلت لها ما يمكنش انايا قبل ما نخلص ديك اورو ندعي.